السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديدة الخاص بالسيري ديال لي زيكزيرسيس الخاصين بالكونطابيلتي دي سوسيتي. دونك في هذه البارتي غادي نشوفو تخوازيام اكزرسيس على في الشابيتر 1، وهذا ليكزرسيس غادي نشوفوه على لو فيرسمون افيك روتار. دونك في لي دو زيكزرسيس اللي شفنا يعني الفيرسمون انتيسيبي، وشفنا ايضا الكا نورمال. دونك هادو هما لي كا اللي شفنا. دونك باقي لينا لو كا افيك روتار اي لاكسيونير ديفايون. ومن بعد ندخلو للشابيتر 2 ان شاء الله. وهاد السيري هادي يعني فيها بزاف ديال لي زيكزرسيس اللي من خلالهم غادي تضبطوا هاد الماتيير هادي، الموديلات ديال كونطابيلتي دي سوسيتي. دونك بطبيعه الحال هاد الورقه اللي فيها لي زيكزرسيس غادي نخلي لكم الصور ديالو في الباج ديالنا فيسبوك. دونك اللي عنده اي سؤال ولا اي استفسار يعني يمكن لكم ترسلوني على هذا الرقم هذا على طريق الواتساب، يعني 06 10 92 43 29. دونك هذا هو الرقم ديالنا. يمكن لكم تصيفطوا لي لي زيكزرسيس او لي زيكزامان ديالكم، او لا الا كان شي سؤال فمرحبا بالجميع. دونك كيف العاده غادي نحط لكم ليكزرسيس في هذا الفيديو هادي. دونك كيف ما كتشوفوا دابا في الفيديو حطيت لكم ليكزرسيس، وخذوا معايا ليكزرسيس 3. الوغ لا سوسيتي بيتا، الكابيتال ديالها 3 مليون ديال الدرهم، النومبر داكسيون هو 30,000 اكسيون، والفالور نومينال ديال 100 درهم، الليبيغي ديال المينيموم ليغال اللي هو 25%. دونك قالوا لنا في لي كيسيون ديالنا يعني كاينين لي زانفورماسيون اخرين، ولكن غادي نبداو بلا كونستيتيسيون دون سوسيتي. يعني معروف كيفاش كنديروا لا كونستيتيسيون. دونك كنديروا اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي بالمونطون 750. قلنا ان المونطون اولا الكابيتال تليبيرا مينيموم ليغال يعني 3 المليون مضروبه في 0.25. دونك كتعطينا 750. دونك المونطون ليبيري اللي هو 750 ألف درهم. كنديبيتيو ايضا لاكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي. دونك هذا المونطون نون ليبيري. دونك المونطون نون ليبيري اللي هو 2,250,000. دونك كنديرو 30,000 ديال النومبر دي زاكسيون فوا لا فالور نومينال 100 درهم فوا لو طو ديال ليبيراسيون اللي هو 75,000 75% اللي هو لو طو اللي ما تليبيراتش. دونك كتعطينا 2,250,000. ابري كنكريديتيو الكابيتال سوسيال ب 3 المليون اللي هو المونطون ديال الكابيتال. ابري كنديرو رياليزاسيون دو سوسيتي اولا دي زابور. دونك الفلوس كيدخلوا لا بنك. دونك كنديبيتيو لا بنك بالمونطون ليبيري اللي هو 750,000. كنكريديتيو اسوسيي كونت دابور سوسيتي بالمونطون. دونك هذا هو لا رياليزاسيون دي زابور. ابري كنديرو لو فري دو كونستيتيسيون. دونك كنديبيتيو الفري دو كونستيتيسيون بالمونطون ديال 10,000. دونك الفلوس كيخرجوا من لا بنك غتخرج 10,000 ديال الدرهم. دونك في واحد في شهر 5 كيف ما كتشوفوا لا سوسيتي دات لابيل دو دوزيام كار. دونك لابيل ديال لو كار كنديرو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ب 750 يعني الربع الثاني. وكنكريديتيو اسوسيي كون اكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي بالمونطون 750 وكنديرو ابيل دو دوزيام كار. في واحد في شهر 6 tous les actionnaires ont répondu à l'appel sauf واحد l'actionnaire اللي هو جلال سميتو جلال عنده 200 اكسيون. دونك الا هذاك لاكسيونير ما استجابش لينا لابيل يعني ما جابش لينا لي زابور ديالو. دونك هنا لا سوسيتي خاصها تحيد دوك لي زابور. دونك كنكريديتيو هنا لا بنك، كنديبيتيو عفوا لا بنك اولا عفوا هنا كنديبيتيو لا بنك بالمونطون 700 وكنكريديتيو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي دونك ب 700,000. دونك منين جبتها يعني حنا ديجا لونتربريز ولا لا سوسيتي دات لابيل ديال 750 يعني كانت كتسنى 750 وشويه واحد لاكسيونير ما جابش لينا لي زابور ديالو. دونك خاصها تحيد. دونك نديرو 30,000 فوا 100 درهم فوا 25% اللي هو الكار ناقص 2000 عفوا 2000 اكسيون فوا 100 درهم فوا 25. دونك كتعطينا 700,000 اللي هو المونطون اللي جابو لي زاكسيونير. دونك حيدنا لا بار ديال مسيو جلال لاكسيونير جلال. لاكسيونير جلال مشى حتى لواحد في شهر 7 عاد جاب لينا لي زاكسيون ديالو. دونك في هذه الحاله كنديبيتيو عفوا لا بنك وكنكريديتيو اكسيون كابيتال سوسكري نون فيرسي ابلي نون فيرسي بالمونطون ديال 50,000 اللي هو لابار الخاص ديالو ديال لو دوزيام كار. يعني كنديرو 2000 اكسيون فوا
فوا 100 درهم فوا 25%، دونك كتعطينا 50,000 اللي هو المونطون ديال الدوزيام كار. عطاونا لي ترونسفير اولا لي فري بوستو، دونك كنديرو لي ترونسفير دي شارج دي اكسبلواتاسيون ديال الغوتار اللي هو 120، دونك عطاوها لينا في ليكزارسيس. ابخي كنحسبو لي زانتيغي ديال هاد لاكسيونير هذا اللي تقاموا على هاد لاكسيونير. دونك لي زانتيغي كنديروه بالمونطون ديال لابار ديالو، يعني 50,000 فوا لو طو دو غوتار اللي عطاوها لينا في ليكزارسيس 12%، فوا nombre دي جور اولا nombre دي موا. دونك من nombre دي جور كيفاش كيتحسب؟ دونك كيتحسب من لا دات ديال ليبيراسيون دو دوزيام كار حتى لا دات فاش كيجيب لينا داك لاكسيونير لي زابور ديالو، يعني نحسبو شحال من شهور اولا شحال من يوم ما بيناتهم. دونك الليبيراسيون كانت في شهر 6 و في شهر 7 جاب لينا لي زاكسيونير ديالو لي زاكسيون ديالو. دونك كاينه شهر اولا 30 يوم على 360 اولا يمكن لينا نديرو 1 على 12، يعني شهر على 12 شهر. دونك كتعطينا المونطون ديال 500 اللي هو طون دانتيغي. دونك هاد مسيو جلال غادي يجيب لينا، كنا كنتسناوه يجيب لينا 50,000 ولكن مع لو غوتار ديالو دونك نضطر انه يجيب لينا 50,620. تزادوا عليه لي فري اي لو طو دانتيغي لو طو دو غوتار. Après, le indice in la société date l'appel du troisième et le quatrième part ou la quart. Donc, كيف العادة كنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي وكنكريديتو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بالمونطون 1,500,000 اللي هو لا بار لا مواتي اللي بقات. دونك كنديرو 30,000 فوا 100 فوا 50%، دونك تعطينا 1,500,000 ديال الدرهم. ابيل دو troisième et quatrième quart. Après, quand on a la réalisation de 3e et 4e quart, fois 11 tous les actionnaires ont répondu. Donc, quand on la banque, le montant 1,500,000 dirham. Quand le créditeur associé actionnaire capital souscrit appelé non versé, le montant 1,500,000 dirham, les libération de 3e et de 4e quart. Donc, Canada ou l'exercice d'Iana, l'exercice 3, les chefs le versement avec retard. Donc شفنا كيفاش كنحسبوا لو طو دو روتار، شفنا كيفاش كنحسبوا لي زانتيغ. دونك كنتمنى تفهموا هذا ليكزيرسيس هذا. ان شاء الله نتلاقاو في ليكزيرسيس 4 ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه لاكسيونير ديفايونس. دونك غدا ان شاء الله نتلاقاو في هذا ليكزيرسيس هذا ونصحوه جميعا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.